بسم الله الرحمن الرحيم. آخر حاجة هناخدها الآن استخدام ال web service في موقع Windows application. استخدام ال web service في موقع Windows application. نعم. استخدام ال web service في Windows application مش في web application. انا بدي انشئ موقع ويب موقع Windows عادي، وبعدين عملية ال add reference، ال add reference من project add web reference، وبعدين بروح ل advanced، وبعدين add web reference، وباجي بكتب عنوان موقع الويب وبسميها، وبعدين ايش بستخدمها. نشوف كيف هذا الكلام بده يتم. اذا انا نعم جرب لحالك، شوف جرب، خلينا نجرب هنا. هاي انا بدي اعمل web Windows application المرة هذه. يعني احنا اخذنا كيف بدنا نستخدم ال web service داخل web application، المرة هذه Windows application بدي استخدم. هاي file new project، دير بالك project المرة هذه مش نعم. طبعا ايش بدي اسميه هنا؟ Windows application. Client، client هو لل web service يعني. هاي دي okay. طيب هلا الان بدي يكون عندي نفس اللي انا عملته، نفس اللي انا عملته في ال web applica في ال web site. هاي button، هاي text box. نعم. طب انا بدي اي نعم هنا من من هنا add service reference advanced add web reference. نشوف هل ضايل الرابط ولا لا. نعم هذا هو نفسه، لازم يكون شغال، دير بالك لازم يكون شغال. جو ايش انا بدي اسميها؟ مثلا بدي اسميها باي اسم، محمد web service. محمد add reference. طيب خلاص هاي محمد dot web service 100، بدي اسميها مثلا service يساوي new بعدين service dot average student طبعا لازم اضع القيمة العائدة في نوع double. Double دايما اصلح حاجة. ليش اصلح حاجة؟ بتاخذ القيمتين ال integer وبتاخذ مين معلمك المعلومة هذه؟ طيب text box ولا لا إلها dot text يساوي ايش؟ a dot to string. يلا جرب في هذه النقطة. أكيد نعم أكيد. اعمل Windows application، كل واحد يعمل Windows application ويجرب.